مرحبا. كان وجود الأسود في بلاد المغرب أمرا عادي. استمر ظهور هذا الصنور إلى غاية الأربعينيات من القرن الماضي. أما بعد هذه الفترة اختفى هذا الحيوان من البرية، ولم يعد يتواجد إلا في حدائق الحيوانات كحديقة الحيوانات بالرباط. تقريرنا هذا سيكون حول الأسود بأرض المغرب. سنبدأه بشهادة تاريخية مكتوبة من ماضي برية أرض المغرب، ثم نعرج بكم لما يدور الآن من شهادات وإشارات عن صحة استمرار وجود الأسد حاليا بأرض المغرب من عدمه. لذلك ابقوا معنا، فالحلقة غنية بالمعلومات والمعطيات التي ستكتشفونها أول مرة. نبدأ قصة وجود أسد الأطلس في بلاد المغرب بما قاله مرمول كارباخال، الذي عاش في المغرب الأقصى لسنوات طويلة، وذلك خلال القرن السادس عشر الميلادي. يوجد العديد من الأسود في إفريقيا، وما يوجد منها في الجبال الباردة ليس بجريء مثل الأخرى، ولا يؤذي كثيرا خصوصا الإنسان. أما ما يوجد منها في أقاليم تلمسان وفاس وأنقاد وبين عنابة وتونس فهو أعنف وأشرس من سائرها. حسب ما نفهم من وصف مرمول كارباخال، فإن الأسود بشمال إفريقيا يمكن تقسيمها إلى نوعان. النوع الأول يعيش في الجبال الباردة، خجل ويتوارى عن الأنظار. أما النوع الثاني فيعيش بالهضاب والأراضي المفتوحة، ويتميز بعنفه وشراسته. لنا عودة لتأكيد هذا التفسير في آخر الفيديو. عند حديثنا عن حيوان الأسد، نجد أن كل المؤرخين والرحالة الذين زاروا المغرب أكدوا وجود هذا الحيوان بكثرة في جبال وسهول المغرب الأقصى إلى حدود القرن التاسع عشر، حيث يذكر حسن الوزان المعروف بالليون الإفريقي وجود الأسود بكثرة في بلاد المغرب الأقصى في العديد من المواضع. نذكر منها هذا الوصف الذي يخص منطقة مزدغى قرب صفر بالأطلس المتوسط. وتكثر الأسود في الأحراش المجاورة، كما تكثر في الأحراش الموجودة بجوار المدينة السابقة. وليس هذه الأسود مخيفة، فهي تهرب إذا تقدم أحد لمواجهتها بأي سلاح كان. وأيضا عند ذكره لجبل سليليو قرب وادي المداز بصفرو، حيث يقول: وفي هذا الجبل الكثير من الأسود ومن الفهود ومن القردة. وإلى غاية السنوات الأخيرة من القرن التاسع عشر استمرت الأسود في الظهور بكثرة، خصوصا بجبال الأطلس المتوسط، حسب ما ذكر شارل دوفوكو الذي زار المغرب بين سنتي 1883 و 1884. أما أوغست موليراس فاقتصرت شهادته على منطقة سلسلة جبال الريف، وهو الذي ألف كتابه سنة 1895 في جزئين يحمل عنوان المغرب المجهول، حيث يقول عند وصفه قبيلة زناين بالريف الأوسط الموجودة حاليا بين إقليمي الحسيمة وتازا. وأول القاطنين الذين سيلتقي بهم في الغابة هم الخنازير، الذين كانوا يجرون بسرعة هاربين على ما يبدو من الوحوش الكاسرة القريبة منهم كالفهود والأسود. إذ تشرع الأسود في الظهور عند هذه النقطة، وتخشى النزول إلى السهول الشمالية الآهلة بالسكان. وحول تاريخ انقراض الأسود من شمال إفريقيا، فقد بدأ الاختفاء من غرب ليبيا بحلول عام 1700 تقريبا، ثم من تونس عام 1891، وفي الجزائر اصطيد آخر أسد عام 1910 بالقرب من سوق أهراس قرب قسنطينة. أما في المغرب فقد استمر ظهوره إلى غاية عام 1942، حيث قتل آخرها بممر تيزينتيشكا بين مراكش وورزازات بجبال الأطلس الكبير. وحول التاريخ الحقيقي لانقراض هذا الحيوان،
أو احتمالية استمرار وجوده. يذكر الباحث البريطاني سيمون بلاك الذي كان مهتما بدراسة هذه السلالة أن آخر أسد قتل في المغرب كان عام 1948. وحسب شهادات من ساكنة جبال الأطلس تقول أن آخر أسد تمت مشاهدته كان سنة 1965. وفي الشهور الأخيرة من سنة 2022 ظهرت شهادة جديدة من جبال الأطلس المتوسط في البرنامج الوثائقي المغربي أمد تحكي ظهور أسد حجمه أصغر مما عهدنا عليه الأسود حاليا. ومؤخرا ظهرت شهادة جديدة تزعم مشاهدة أسد بمنطقة الهضاب الوسطى المغربية بين إقليمي خنيفرة والخميسات. والوصف الذي ذكر في هذه الشهادة يطابق ما ذكر في الشهادات السابقة، ويتطابق أيضا مع البنية الفيزيولوجية لأسد الأطلس الذي كان يعيش بالجبال المغربية. هذه الشهادات الأخيرة تعيدنا لما ذكره مرمول كربخال وحسن الوزان عن خجل أسود الجبال وهروبها عند مواجهة الإنسان، مقارنة بأسود السهول التي كانت أكبر حجما وانقرضت بكل تأكيد من السهول الأطلسية المغربية. في انتظار تأكيد ظهور النوع الأول الأقل حجما مرة أخرى بجبال المملكة المغربية، يبقى خبر انقراضه هو الأمر المؤكد منذ أزيد من 70 سنة.